بعد أن تم خلال شهر مايو المنصرم من العام الجاري نشر فيديو لسفينة حربية إيرانية بعد تعرضه للقصف بواسطة صاروخ عن طريق الخطأ خلال تدريبات بحرية في الخليج، حيث نقل الفيديو لقطات أولية للمناورة البحرية التي تحولت إلى كارثة بعد مقتل وإصابة العشرات بصواريخ أطلقته مدمرة جمران التابعة للجيش الإيراني، كانت تستهدف سفينة حربية إيرانية وهي فرقاطة كوناراك في مياه بندرجاسك جنوب إيران والمتواجد على الخليج العربي. كما تداولت اللقطات ألسنة دخان الأسود تتصاعد من السفينة المستهدفة، حيث بعد الحادث أعلن الجيش الإيراني عن مقتل 19 شخصا في الحادث الذي تعرضت سفينة حربية فيه لضربة صاروخية من نيران صديقة خلال تدريبات في خليج عمان. كما نشر موقع الجيش في بيان له جاء فيه أنه وخلال تدريبات كانت تقوم بها عدة سفن تابعة للسلاح البحرية في مياه جاسك وشبهار تعرضت سفينة الدعم الخفيفة المسماة كوناراك لحادث إطلاق نار بالخطأ. كما أضاف نفس البيان أن عدد القتلى جراء هذا الحادث قد بلغ 19 شخصا، كما أصيب 15 آخرون بجروح. ومن جهة ثانية فقد تم سحب السفينة إلى الشاطئ لإجراء تحقيقات تقنية، كما دعت الإدارة الإيرانية الناس إلى تجنب التكهنات إلى حين صدور معلومات جديدة من مصادر رسمية. من جانبها عقب الحادث قالت وكالة تسنيم الأخبارية الإيرانية أن سفينة كوناراك قد تعرضت للضرب بواسطة صاروخ أطلقته سفينة حربية إيرانية أخرى. كما أضافت أن السفينة قد تعرضت لنيران صديقة بعدما أطلقت فرقاطة جمران من فئة موجة صاروخا عن طريق الخطأ. وكل ذلك يندرج ضمن تدريب حي على إطلاق النار في منطقة جاسك في مياه الخليج، تم خلال الأيام القليلة الماضية من شهر يونيو من العام الجاري. تداول مقطع فيديو ينقل عملية إطلاق البحرية الإيرانية لصواريخ كروز على أهداف في منطقة شمال المحيط الهندي وخليج عمان. والجدير بالذكر أن الصواريخ قد تمكنت من إصابة جميع الأهداف البحرية السطحية المتوخاة، حيث أظهر مقطع الفيديو صورا لأنظمة الدفاع الساحلية الإيرانية وقوارب الصواريخ التي تطلق الصواريخ المسمى نصر وغدير المضادة للسفن، حيث يبلغ أقصى مدى إطلاق النار فيها إلى 300 كيلومتر. كما نشير إلى البحرية الإيرانية كانت قد أطلقت بنجاح صواريخا من طراز كروز في خليج عمان، وذلك قبل الحادث بيوم واحد فقط. وفي هذا الصدد أفاد بيان صادر عن الخدمة الصحفية للجيش الإيراني أنه تم إطلاق صواريخ كروز بعيدة المدى أثناء تدريبات تهدف إلى مكافحة العمليات المتطرفة على سطح الماء. كما تابعت الخدمة الصحفية لتوضح أن صواريخ كروز قد تمكنت من إصابة أهدافها افتراضيا، وذلك على مسافة 280 كيلومتر. أيضا تم إطلاق الأسلحة من ساحل الدولة ومن على سطح الماء، حيث تمت تلك الاختبارات في شمال المحيط الهندي وخليج عمان. وبالحديث عن الصواريخ الإيرانية المضادة للسفن، نشير إلى أن قوة صواريخ الدفاع الساحلي والصواريخ الباليستية المضادة للسفن الإيرانية تصنف كثاني قوة نوعية ومهمة في القوات الإيرانية، وهي تمتاز بكونها ترتكز على الصناعة المحلية بشكل كبير جدا. كما تتنوع بين صواريخ ساحلية قصيرة المدى ما بين 15 إلى 35 كيلومتر، وما بين صواريخ متوسطة المدى ما بين 85 إلى 200 كيلومتر، إلى جانب الصواريخ البعيدة المدى أي ما بين 300 إلى 500 كيلومتر. كما تتنوع بين الباليستية المضادة للسفن والصواريخ الجوالة المضادة للسفن. ومن بين أشهر تلك الصواريخ الإيرانية نذكر على سبيل المثال لا الحرص ما يليه: صاروخ نصر 1،
صاروخ نصر واحد يتراوح مداه ما بين 35 إلى 38 كيلومتر، كما يصل وزنه إلى 3 أضعاف صواريخ أخرى معروفة، بحيث أن وزنه يقدر ب 350 كيلو جرام، ووزن رأسه الحربي 130 كيلو جرام. أما سرعته فهي 0.8 ماخ، وهو مزود بخاصية متنوعة من التوجيه ما بين الحراري والتلفزيوني والراداري النشط. وللإشارة فإن هذا الطراز من الصواريخ تم تركيبه على زوارق الصواريخ السريعة وعلى منصات أرضية، كما يوجد منه نسخة محمولة جوا. كما نشير إلى أن صاروخ نصر واحد يعد نسخة من صاروخ سي 704 الصيني حسب تصنيفات المحليين والخبراء العسكريين في الميدان. كما تتوفر إيران على نسخة من صاروخ نصر واحد تعرف باسم نصر بصير، وهي مجهزة بباحث كهروبصرية. صاروخ نصير يعتبر صاروخ نصير أحدث نسخة من الصواريخ الإيرانية المضادة للسفن، والذي تم تصميمه وإنتاجه خلال العام 2017، وهو يعد نسخة مستلهمة من جسم صاروخ نصر واحد، لكن تم تغيير المحرك الصاروخي بمحرك النفاث. كما تمت إضافة معزز صاروخي له، وهو الشبيه بمعزز صاروخ كي اتش 35 الروسي، حيث أدى ذلك إلى رفع مداه بشكل كبير حتى بلغ 140 كيلو متر، وذلك تم تخفيض وزن الرأس الحربي ليصل إلى 110 كيلو جرام. كما يعتبر المحرك النفاث لهذا الصاروخ مشتق من صاروخ 705 الصيني. كذلك تم تجهيز صاروخ نصير بنظامي الملاحة GPS ENS أثناء المرحلة الأولى، إلى جانب توجيه راداري النشط في المرحلة الأخيرة. كما من المحتمل أن تكون هناك نسخ بتوجيه كهروبصري، وهذا النوع من الصواريخ يمكن تركيبه على الزوارق السريعة، وهو ما رفع قوة هذه الزوارق وخطورتها بشكل كبير بفضل مداه الذي يصل إلى 140 كيلو متر. كما يمكن تركيبه على منصات برية، وأيضا بعض المواقع الإيرانية تشي إلى أن هذا الصاروخ هو ما تم إطلاقه من غواصة غدير خلال العام الماضي. الصاروخ كوثر هو بدوره نسخة من الصاروخ الصيني من طراز سي 701، حيث تتوفر إيران من هذه الفئة من الصواريخ على 3 نسخ يتراوح مداها ما بين 15-20 إلى 25 كيلومتر، فيما تبلغ سرعته 0.8 مخ، ويصل وزن رأسه الحربي إلى 29 كيلوغرام، وهو يستطيع التحليق على ارتفاع 15 متر عن سطح البحر. كما يوجد منه نسخ بتوجيه تلفزيوني أو حراري أو بباحث راداري مليمتري، ويمكن إطلاقه من منصات ساحلية أو مروحيات أو زوارق سريعة. صاروخ ظفر يعد صاروخ ظفر نسخة ذات مميزات شبيهة شيئا ما بتلك التي يملكها صاروخ كوثر، حيث نذكر أن له نفس الوزن والمقدر ب 120 كيلو جرام. أما وزن الرأس الحربي فيبلغ 30 كيلو جرام، ويصل المدى إلى 25 كيلوغراما. كما تقدر السرعة فيه ب 0.8 ماخ. يبقى أن نشير إلى أن صاروخ ظفر يتميز بالتوجيه، فهو يعتمد على رادار نشط، كما يختلف من ناحية الشكل حيث أنه أطول قليلا، كما أن الأجنحة أقرب لمؤخرة الصاروخ وليس في المنتصف كما والحال في صاروخ كوثر. أصدقائي، لا تنسوا إبداء رأيكم حول الموضوع في التعليق، نقرأها جميعا. ولمزيد من الأسرار العسكرية قوموا بمتابعة صفحتنا على الفيسبوك، رابطها في الوصف.